السلام عليكم. اليوم كاين الماتش ديال المغرب، حنا فرحانين الحقا جينا نتفرجوا فيهم، فرحانين الحقا جاو لعبوا عندنا في وجده، هذا شرف كبير لينا والوجاده والجهة الشرقيه، وهذا زعما événement ما غاديش يتعاود و merci beaucoup. ديما مغرب. بزاف ل 0. ان شاء الله واحد النتيجة 4-0 ان شاء الله. ان شاء الله الزلزولي، رحيمي، وناحي من الناحية ديال تاوريرت. احنا فرحانين احنا بقدوم الفريق الوطني ديالنا اسود الاطلس، الجهة الشرقية وجده، وهذه المبادرة وهذه الالتفاته فهي قيمة مضافة للجهة الشرقية كامله، وحنا فرحانين بزاف ونتمناو ان شاء الله الفريق ديالنا المزيد من العطاء والانتصار والفوز، ولما لا كاس افريقيا ان شاء الله 2025 الذي سينظم بالمغرب. ديما مغرب، ديما المغرب، vive le Maroc. ديما مولوديه. الله يفرحهم، الله يفرحهم، الله ينصرهم، وعيش محمد السادس، عيش محمد السادس ان شاء الله. امين يا رب العالمين. الله يفرحهم، يجيبوا لنا واحد الربعه، غير اربعة برك. شكون اللاعب اللي كتبغي في المنتخب عزيز عليك؟ كلهم، كان حكيمي، ياسين بونو، زياش. الله ينصرهم، الله يفرحهم، الله يفرحهم، راه فرحونا، جابوا لنا العز لوجده. الحمد لله. ما ينساوش هذه المدينه، ما خصوش ينساو مدينة وجده، ما ينساوهاش. كاع مع الاخوان، تبارك الله، الناس ديال وجده، وحنا مشرفين بهذا التحفة اللي داروها هنا، ولكن نتمناو دائما، ماشي غير مرة اللي داروها لنا هنايا، خص دائما تكون ان شاء الله. انا من بلجيكا، مغربي وجدي من وجده. البارح كنا في الدار البيضاء، صبحنا في وجده وبكل فرح. حنا كاع ولاد البلاد، نتمناو ان شاء الله، نتمناو ان شاء الله الامور تكون بخير. صاحب هذه الصورة هذه وصاحب ديال هذه الصورة هذه ديال رحيم، واللي بغى يدخل الفيسبوك يدير artisan ابراهيم حمدوني، وهو غادي يتفرج على اوروبا ويتفرج على ولاد البلاد و ça fait plaisir، والله ça fait plaisir، تبارك الله عليك. شجعوا معنا المنتخب المغربي، وغادي ان شاء الله نخرجوا منها ب 4-0، واخا شي تصفيات ماشي هي هذيك. و vive مولوديه، ديما MCO. اول حاجه، بسم الله الرحمن الرحيم، كنرحبوا بالجمهور اللي جا من جميع المدن المغربيه، ومدينة وجده راها معروفة بكره القدم، والجمهور الوجدي يعني رانا كنعرفوه، يعني جمهور نتاع كره، كيبغي كره، وكنتمناو من جميع الملكية باش ما تكونش هذه اخر مباراه، يكونوا مباريات ان شاء الله نتاع المنتخب الوطني.